بسم الله الرحمن الرحيم. خاوتي الاكارم، هذه راهي pompe à injection Bosch، مولاها خدمها ما عندهاش 2 jours. جاي عندي انا حليتها، لقيت البومبا كاملة ترحات، les galets ترحاو. شوفوا ها مكسرين، ها مكسرين، شوفوا زين ترحاو. la came ترحات، ها هي la came، ها هي. Pignon تاعها تكسر، شوفوا من تكسر، ها هو مقسوم. la tête بلوكات، شوف الفلتر تاعها وزي وتعمر بالخماج لهنا، ها هو، ها هي la tête. دركا لهنايا نقولوا ربي يهدي، ما نقولوا حتى شيء. جبنا corps واحد اخر، corps تاعو تانا ترحى، ها هو وين ترحى من الداخل. جبنا corps واحد اخر وجبنا ونظمناها، والحمد لله باذن الله راهي في المداوله، وانا على قريب نكملوها ونقفلوها ان شاء الله. ها هي بومبا، ها هي وين. والسلام عليكم.